والصلاة والسلام على سيد الهدى الصادق الأمين في صباه، بلغ الحق لأقصى مدى، وعلى آله وصحبه الغر الأباه، ومن تبعهم بإحسان ليوم تخر فيه الجباه. وبعد، سعادة محافظ محافظة خميس مشيط الأستاذ سعيد بن عبد العزيز بن مشيط، سعادة المهندس فهد بن سعيد الفطيش مدير عام الإدارة العامة لشؤون الزراعة بمنطقة عسير، أصحاب المعالي والسعادة، حضورنا الكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. في كل عمل تتشوق النفوس لرؤية الإنجازات ومشاهدة الإحصاءات ومعرفة التطلعات، وخير من نسمع منه من هو على رأس الهرم وبقوله فصل وحكم. نبقى الآن مع كلمة مدير عام الإدارة العامة لشؤون الزراعة بمنطقة عسير، سعادة المهندس فهد بن سعيد الفطيش، فليتفضل مشكورا مأجورا. الحمد لله القائل في محكم التنزيل سبحانه وتعالى: هو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء، والصلاة والسلام على رسوله صلى الله عليه وسلم الذي زرع بساتين الفضيلة فأينعت ثمرا طيبا وظلا ظليلا. نحمد الله جميعا على أن من على هذه البلاد بولاة أمر من عهد مؤسسها الملك عبد العزيز رحمه الله طيب الله ثراه، بقيادة حكيمة تضع المواطن والوطن في مقدمة أولوياتها، فلله الحمد من قبل ومن بعد. سعادة محافظ خميس مشيط، أصحاب الفضيلة وأصحاب السعادة، أيها الحضور الكرام، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ بلدنا من كل سوء ومكروه، وأن يحفظ ولاة أمرنا، وأن يحفظ على هذه المنطقة أميرها ومحبوبها راعي حفلنا هذا صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز أمير منطقة عسير، والذي كان ولا يزال خير العون لنا في تحقيق أهدافنا، فحفظه الله ورعاه. في هذا اليوم وفي هذا الحفل تعلن منطقة عسير برعاية سمو أميرها انطلاق أسبوع زراعة الشجرة 40 لعام 1438 تحت عنوان الشجرة حياتنا. فالأشجار كانت ولا تزال مصدرا اقتصاديا واجتماعيا وبيئيا هاما بالنسبة لسكان المملكة العربية السعودية، لأنها تلعب دورا هاما في إنتاجية واستدامة المناطق الصحراوية لزراعة الشجرة، وحث عليها ديننا الحنيف لغرسها في نفوسنا ونفوس أبنائنا بحب الطبيعة وحب الحياة النقية الصافية. دائما مملكتنا الحبيبة تحتفل بهذا الأسبوع، وهناك وعي وهناك معاول هدم للشجرة أو الشجيرة. لا بد أن نقف جميعا حواجز صد قوية بالتعاون والتكاتف ومعرفة أهمية الشجرة في حياتنا. سعادة المحافظ، أصحاب السعادة، أيها الحضور الكريم، قامت الوزارة وتقوم بالتعاون مع عدة جهات بوضع الخطط والتشريعات للحفاظ على الغطاء النباتي وتحقيق التنمية المستدامة للغابات والمراعي. ومع رؤية المملكة 2030 وبعد إضافة مهام البيئة إلى الوزارة، صدر أمر سامي بزيادة مساحة الرقعة الخضراء حول المدن والطرق السريعة
ويصدر قريبا مبادرة المملكة الخضراء، والتي تضمن زراعة 4 ملايين شجرة، وتكون النسبة الكبيرة في المنطقة الجنوبية وفي عسير بالذات. ويجب علينا المحافظة على الأشجار القائمة، ونقوم بزيادة الزراعة ساعدا واحدا لنجعل المنطقة الأولى الخضراء، ليصل لنا الهواء النقي ونستقبل الزوار بالخضار. وشعارنا دائما نزرع ولا نقطع، وكلنا جنودا لحماية البيئة. دأبت وزارة البيئة والمياه والزراعة على وقف الاحتطاب وتطبيق الأنظمة والتعليمات في حصر المخالفين. استصدرت الوزارة نظام المراعي والغابات، ووضعت استراتيجية وخطة وطنية للغابات إلى عام 1446 أقرها مجلس الوزراء. وجود الحراس للغابات، إيقاف تراخيص الاحتطاب، إعفاء استيراد الحطب المستورد من الرسوم الجمركية، إعادة زراعة بعض المواقع، كل ذلك للحفاظ على الغابات، ولكن بتضافر جهود الجميع من المواطنين والمقيمين يمكن أن نحمي بيئتنا وثرواتنا الطبيعية، وتقوية هذا الشعور النبيل في الساكن والمقيم. فلتكن الشجرة حياتنا، ولنتجنب إيذاؤها أو قطعها، ولنكن جميعا من حماة الشجرة وتطبيق شعار هذه السنة، ولنكن أصدقاء الشجرة كما هي صديقة لنا، ولنحرص على غرسها طوال حياتنا في بيوتنا وشوارعنا وحدائقنا ومدننا وقرانا ومنتزهاتنا وغاباتنا. سعادة المحافظ، أصحاب السعادة، أيها الحضور الكريم، جمعنا الله وإياكم دائما على الخير والفرح والسرور. ولا يسعني في هذا الحفل إلا أن أرفع آيات الشكر والعرفان لصاحب السمو الملكي أمير منطقة عسير على رعايته ودعمه وتوجيهاته، والشكر موصولا لمعالي وزير البيئة والمياه والزراعة المهندس عبد الرحمن بن عبد المحسن الفضلي على دعمه وعلى اهتماماته بالبيئة بشكل عام وبعسير بشكل خاص، ليكون بداية التطبيق للمملكة الخضراء وزيادة الرقعة الخضراء منطقة عسير. والشكر موصول لسعادة محافظ خميس مشيط، والشكر الجزيل للمستضيف والحاضن لهذا الحفل مستشفى الحياة الوطني إدارة وعاملين، فلهم ألف شكر على هذه الوطنية. والشكر لمدير فرع الزراعة بخميس مشيط وزملائه وكل من ساهم في هذه الاحتفالية، أو كل من ساهم في الزراعة من جميع الجهات الحكومية والخاصة والأفراد. جمعنا الله دائما على الخير والعطاء، وحفظ بلادنا من كل مكروه، وحفظ جنودنا المرابطين، وسدد رميهم، وربط على قلوبهم، وردع كيد الكائدين، ولله الحمد والمنة من قبل ومن بعد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من العقد أجمله وأحلى، ومن الكلم أبلغه وأسمى، هذا وصفه فكيف معناه. نستمع الآن لسعادة محافظة خميس مشيط الأستاذ سعيد بن عبد العزيز بن مشيط، فليتفضل مشكورا ماجورا. العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد. أسعد الله صباحكم جميعا بكل خير. ونحن للأيام الماضية بلادنا ولله الحمد تنعم بخيرات وفيرة وأمطار غزيرة، جعل الله خير وبركة ورحمة ونفع بها البلاد والعباد. أصحاب السعادة، ليس لي من كلمة حقيقة إلا أن تقدم بخالص الشكر لسعادة مدير عام الوزارة وفروعها في المنطقة وفرع الزراعة والبيئة والزراعة في خميس مشيط على هذا الاحتفال بهذه الشجرة الغالية التي يجب أن نعطيها أهمية، أن لما لها من دور حقيقة في الحفاظ على البيئة، وتعتبر كنز نورث لأجيالنا القادمة. أضرب مثال في السابق، واطلعت على كثير من الوثائق حقيقة كان يمنع منعا باتا قطع الشجر، وشيء متعارف عليه بين أغلب القبائل وأغلب مواطنين هذه البلاد الغالية. كانت تقطع فقط لأسباب مهمة للبناء والبيوت، وكانوا أجدادنا وأسلافهم بحاجة
الأدفية ويطبخون عليها، ولكن كانت بتقنين وبضوابط، وكانوا بحاجة لعدم توفر وسائل الحمد الطاقة التي نحظى بها هذه الأيام. نرى كثير من الناس الحقيقة أصبحت الشجرة عندهم يستهزأ بها ولا يعطونها اهتمام، ويقطعون الشجر وغيره من النباتات للترفيه والتسلية ومشبات والرحلة. وهذا الحقيقة يجب علينا جميعا أن نحافظ عليها. في زمن الحاضر ولله الحمد وسائل الطاقة متوفرة، أمنت المدفأ أو الغاز كل ما يجب أن نحرص جميعا على الحفاظ على هذه الشجرة، وأن ننمي في رجالنا حب الشجرة ونعتني بها ونزرعها. الحقيقة لو كل منا بيهتم يزرع شجيرات داخل فنا بيته، شارع مقابل بيته، لوجدنا الحمد لله هناك مستقبل جيد لهذه الشجرة ولأهميتها ودورها في حياة الإنسان. ما أحب أن أذكر أفضال الشجرة، الجميع يعرف ذلك، إنما يجب علينا أن نهتم فيها. فترة الأمطار المواسم السنين الأخيرة بدأت بلادنا الحمد لله تغيير في الدورة الفلكية، تشهد الحمد لله مواسم أمطار جيدة. يجب أن نعود نزرع، ما هو في حاجة لبلادنا الغالية سواء من حبوب أو خضار أو غيره من ذلك. نعمل إن شاء الله، والله كريم إن شاء الله السنين القادمة أن تكون المياه والزراعة متوفرة. أشكر الإخوان حقيقة مرة أخرى وأتمنى لهم التوفيق. وما في شك هذه الشجرة والقطع النباتي مهم جدا. بلادنا صحراوية وفي حاجة إلى هذه الشجرة النباتات بشكل عام. أشكر لكم جميعا وأسأل الله أن يحفظ لنا هذه البلاد ويديم عزها ويحفظ لنا ولاة أمرنا رئيس مولاي خادم الحرمين الشريفين وسمو ولي العهد وسمو ولي العهد، يحفظ لنا سمو أمير المنطقة الذي دائما يحرص ويوجه لكل القطاعات بشكل عام على حقيقة مو شجرة في كل الاتجاهات في كل المجالات. ونسأل الله لكم التوفيق وشكرا مرة أخرى والسلام عليكم. هذه فتراتنا فترة نقول فيها للمحسن أحسنت وللمنجز هاك ما قدمت. نقدم للمتميزين الجوائز وهي مجرد حوافز، وإلا فالتكريم الأسمى هو الذكر الأبقى. ندعو سعادة محافظة خميس الشيخ الأستاذ سعيد بن عبد العزيز بن الشيخ وسعادة المهندس فهد بن سعيد الفقيه والتكريم. تكريم مقدم لسعادة محافظة خميس الشيخ الأستاذ سعيد بن عبد العزيز بن الشيخ. ثانيا درع لسعادة رئيس بلدية محافظة خميس الشيخ يستلم نيابة عنه مساعد رئيس البلدية للشؤون المالية والإدارية. ثالثا درع لسعادة مدير شرطة محافظة خميس الشيخ العميد سعيد محمد أوليبة. رابعا درع مقدم لمستشفى الحياة الوطني يستلمه الأستاذ الدكتور علي محمد آل بن علي. سادسا شهادة شكر للأستاذ سعد مبارك بن صقر.
سابعا شهادة شكر للمهندس محمد ناصر آل طفاع. ثامنا شهادة شكر للمهندس تركي مشعل الجعيد. تاسعا شهادة شكر للأستاذ جعفر جوهر محمود. شهادة شكر للمهندس علي بيطة الدواس. شهادة شكر للأستاذ ماجد عوضة دعباس. شهادة شكر للأستاذ أحمد فاي عسيري. شهادة شكر للأستاذ محمد أحمد الغامدي. شهادة شكر للأستاذ حسن علي الكعبي.